السلام في ماتريكس بالدارجة. عارفك الا ودخلتي لهاد الفيديو ولا بغيتي تزيد من جمالية شي وحدة في هادو، فورمتك، بشرتك اولا وجهك، داكشي علاش متخافش، حقاش انا عارفك محتاج لهاد الموضوع بزاف وغيبدل لك حياتك. داكشي علاش انا داير هاد الفيديو اصلا. ما تكونش بحال 80% اللي كيتفرجوا دابا وخاصهم هادشي ولكن ما يقدروش يركزوا ويكملوا الفيديو حتى الاخر. ما تنساش ديك like، نبداو على بركة الله. اول حاجة نبداو بها هي الوجه تاعك، فهو اول انطباع للجنس اللطيف او الناس عامه. فإلا قلت لك تقدر تبان beau gosse غير بتغيير وضعية اللسان ديالك، ما تيقتينيش ياك؟ ولكن في واحد الدراسة تقامت في بريطانيا في الثمانينيات اللي سميتها ال mewing، واللي تسمات على المكتشف ديالها مايك ميو، فقال لك فانك غير تحط اللسان ديالك في السقف ديال فمك غيخلي وجهك يبان more attractive وزوين، زائد بارزين فيه عضلات الفك. فإلا كنتي كتنفس من فمك فحبس اولا طبق الطريقة لمدة غير شهر غتلاحظ التغيير. غنعطيك واحد الطريقة اللي هي حاول تقول ان بلا صوت وسد فمك. وإلا بغيتي تبرز عضلات ال jawline كل ماكله صحية بحال الخيار او الجزر الى اخره. دوزو لتاني حاجة واللي هي البشرة ديالك. شوف، الا كان وجهك بحال هكا فهاد الشيء يقدر ياثر عليك سلبا، من الشريك ديال الحياة تاعك حتى القبول ديالك في شي خدمة. وبطبيعة الحال هاد الشيء ماشي غير جيت وقلتو، ولكن ايضا واحد الدراسة اللي دارتها National Institute of Health. ولكن ما تخافش، تقدر تصلح هاد الشيء. فهو الغلط اللي كدير هو انه فإلا كنتي كتشرب الموناضة، شراب كارو، السكر، المقليات، فهاد الشيء غيأثر على البشرة ديالك بزاف. فحاول تبدلها بشي حاجة بحال الكركاع اللي عامر بالفيتامين B5 وال E وكيخليك انه يفرز الكولاجين، زائد الافوكادو اللي عامر بالدهون الصحيه. هادشي غيعاون البشرة ديالك بزاف باش تولي مشرقة ولامعه. ودير واحد روتين في الصباح وواحد بالليل. في الصباح غتغسل بشي gel lavant ودير مرطب بحال نيفيا او CeraVe، وقبل ما تتعرض للشمس دير sunscreen اللي غيعاونك بزاف في حفاظ البشرة تاعك. والروتين ديال الليل غتعاود تغسل بداك gel lavant اللي غيوافق البشرة تاعك، ولكن هاد المرة غتزيد واحد product اللي معروف بالفيتامين A، مضاد للشيخوخه او للتجاعيد، وكيحيد الحبوب وغيدير لك تجديد البشرة ديالك. ندوزو للجسم تاعك اولا forme. قبل ما نكملو غنخلي لك واحد الفيديو درتو على كيفاش تكتسب فورمه مثاليه، ها هو تتسالي هاد الفيديو ودوز تفرج. نكملو. الجسم ديالك كيلعب واحد الدور اللي هو كبير، فإلا كنتي زايد على الوزن الطبيعي اي السمنه، فواحد الدراسة دارتها فوندريد على جاذبية الجسم، جابو 104 ديال النساء و94 راجل، كاملين صنفوا ان السمنة كتبين ان الراجل غير مسؤول او خايب. ما تخافش، غنعطيك واحد النصائح غيعاونوك باش تحيد ديك الكريشه. شرب الماء حقاش كيعاون بزاف انقاص الوزن. ثانيا، قبل اي وجبة شرب 3 كيسان ديال الماء، هادشي غيعاونك بزاف انك تشبع. ندوزو لتاني حاجة واللي هي حاول ديما تفرز هرمون الرجولة، فاللي غيخليك تفرزو هو الا ضربتي شي حصة مفرقعه او بوشيتي راسك فيها مزيان، اولا ببساطة عطي اكثر من الجهد ديالك في شي sport، او حاول تعرض لاشعه الشمس، غير تعرى وطلع للسطح شي 10 دقائق غتكون خديتي القدر الكافي ديالك من الشمس. ندوزو لاخر حاجة واللي هي الشعر ديالك. حاول في كل 10 ايام ولا كثرتي 15 يوم زور الحلاق وعرف اين حسانه غتجي معاك ناضيه. وإلا بغيتو شي فيديو على الحسانه اللي غتجي معاك خليها لي في commentaire، غنعطيك الاساسيات. فإلا كان وجهك مربع فالحسانه اللي غتجي معاك هي long style haircut بحال هادي، وإلا كان oval فالحسانه اللي غتجي معاك هي شي dégradé من الجناب مع شي buzz cut. اخر شكل هو بحالي انا واللي هو triangle face، اي الحسانه تغطي جبهتك غتجي معاك بحال هادو. بالنسبة للشامبو ديرو 3 المرات في السيمانة، وشي conditioner من مورا اي شامبو حقاش كيرجع الزيوت الصحية. كان معكم علاء، ما تنساش دير like، subscribe to my channel. تهلا في راسك.